هلا والله شباب، عساكم الكل بخير. الصراحة أنا ما أحب المقدمة. طبعا احب المؤخرات. إذا كنت أول مرة تشاهدني اشترك وحط لايك. أم فهد، خلينا نشوف شنو سوت بالسجن. انا السجن من طلعت كله يبكي علي لان ساعدت وانطيت ووقفت لهواي ناس داخل السجن. شنو؟ هاي طلعت انتي يوزر سيف. ننتظرك، لا تنسنا. لا تنسانا يا يوزر سيف. الله يوزر. لا تسوي ذا الحركات بلا داعي. يلا خلونا نبلش. بقلبي عاد تعيد هذا. هاي الحركة مال لسانك لها تفسير، انه انت تريد عين عين عين. يا معود شبيك؟ بالك هذا الوسخ نظفه. يعني شنو؟ نجيك منا تشرد منا، نرجع لك منا تجينا منا، شو يعني؟ شنو السالفه؟ مكانك واريدك يا غالي يلي من كذب كذب، والله ما يراد لك عين. ويش فيك انت عين؟ نكسر عينه العايل بينا خلتني. اللهم صل على محمد. بينا يعين، احنا الموت الاحمر واحنا المقاصد احنا. لا لا، بس انا شفته، بس انا شفته. عود هن ليش يطلع المثلث برمود؟ ترى اللي يغلط اشقه شق. لا لا، انا ما اسمحلكش. أوريكم الجو، مرة الجو جميل. أموري، الجو مرة جميل. ترى الفيديو كله ما شفت بس طيب. انت اسكت، انت اسكت. لا والله الصدق على الشقة، شو انت طلعتي لنا ذاك وتعال شوف الجمال، بس الصراحة هو جميل جميل. كاتبة تمرين شد اللغلوغ والحنك. حبيبتي، هذا التمرين للموطة. سؤال، لو انا زوجك لا سامح الله وقلت لك ما تروحين بعرس اخوك، ما ارتاح لك، شنو ردك؟ تريد تعرف الرد؟ ارجعي هناك ورا بسرعه. تمام، اسمع، هنا القلم. ايوه اقعدي، ايوه اقعدي على القلم وشمي القلم. هذا الحكم، ايوه. تمام. والله تشمي القلم، ايوه. ايوه. تمام، شوف. شم هنا القلم. القلم، حطيت القلم. ايوه، اقعدي. قعدت. ايوه، شمي القلم الحين، شمي القلم، شم القلم، اهم شيء تشمي القلم، اهم شيء تشمي. تعالي تعالي تعالي، اهم شيء تشمي القلم، شم. الريحة أحسن من فمك والله العظيم. ويجيني واحد راسه مربع ويقول له هاي حرية شخصية. بديتك ودي اليوم عجقه. عشق يا دقة حلوة وبالقلب تدق يا هوا. شنو هاي؟ التلفاز خرب، من يصلحه؟ اللي هو وين التلفزيون؟ انا ما قاعد اشوف بس جبال. خاف تيجين واحد يصلح لك اياه. أنا اللي يقتلني هذول البنات اللي يدورن حلوين. أقول لك هسه جماله راح يحبك لو قلبه؟ إذا تحسين انت بابا اكون لزمك وحصرك، والله هيجي تستحقين انتي. وانا اتمنى لك يحصروك اربعة سود ويراوك اياه وكون يداروك مداراه. يشتغل ببسطية كلش بسيطة، الناس الخيرة جمعت له وسوت له هاي البسطية في سبيل يعيش عائلته ويوفر لها لقمة. الولد جاي يصور القاع. الراجل ده بيتكلم كلام زي الفل. كون هسه تجيني وحده وتقول لي باو عليك، انا حاطه عيني عليك، لا ترتبط، والله ما ارتبط. عود هاي شنو الشفقة اللي حاطها بطيب؟ لا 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 لا، ادري جام خانة. لو بصيت برا هزعلك، لو بصيت برا هزعلك، مسيطرة همشيك مسطرة. بس ايش قد حلوة لو ارجع طفل واقوم ارضع. والله عمي الجريمة شاف، شوفه شاب عراقي خبول. ليش ما استغلنا بنات العراق؟ استغلنا. والله صحيح. ما طوله حلو، ليش يصير شايب؟ شوف. ليش يا ربي؟ ليش؟ ليش يا ربي ليش؟ بعيدا عن التنمر، أول مرة بحياتي أشوف شخص لونه بنفسجي. لهنا تكون نهاية الفيديو، أتمنى استمتعتوا وأشوفكم فيديو ثاني، في أمان الله.